صلى على النبي. جاي لك النهارده بجزئيه اساسيه قوي جوه المكنه. الجزئيه دي عنصر مشترك ما بين وش السلندر والبلوكه من تحت وترمبه الزيت. اهم جزئيه في المكنه الا وهي الكامه. الكامه دي بقى بطل عشان تمشي بالسلامه. ابو علي جايبها لبتوع الميكروباص المكنه الان كي ار. معانا الكامه بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على النبي بس يا سيدي النبي صلاه. كامه ستاندر استيراد. حاولنا نقول معلومه وفي الاخر نقول السعر. طبعا الكامه رقم واحد لما تيجي تشتريها تبص على الركب دي. الركب دي ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. ليه عددهم 8؟ عشان 8 صبابات في وش السلندر. الحاجه الثانيه الترس اللي تحت ده الترس بتاع ايه؟ بتاع ترمبه الزيت. خليك معايا بقى لو في ترمبه جنبي هنا اهي. بتاع ايه؟ بتاع ترمبه دي بتركب هنا كده. عسل جميل. يبقى انا الكامه دي اهم حاجه في المكن. ليه؟ الكامه دي لو ما لفتش كويس ايه اللي هيتم معايا؟ ركز معايا وصلي على النبي. دي هتقف فمش هترفع زيت فتقفش المكنه. جميل. الشيء الثاني امشي معايا واحده واحده. الشواكيش دي لو شواكيش مش محترمه اللي بيقف عليها السياخ اللي بتقلب معايا على السلميه من فوق في وش السلندر، اللي صوت التكهات ما بيبانش وتلاقي عندك بص دي كام، بص دي سلميه اهي متاكله من عند الصبابات، فتلاقي صوت التكهات عالي معاك والتكتكه وبالتالي ما تتكش كويس. تلاقي كده بيتحرك معاك من غير ما ياخد الحركه الصح. جميل. فالكامه عنصر اساسي في ايه؟ ركز صلي على النبي. في ان المكنه ما ترفعش زيت فوق بسبب ترمبه الزيت. وفي نفس الوقت لو الشواكيش اللي في الكامه دي اللي بيقف عليها السياخ بالكستبان مش كويسين تخرب معايا الدنيا في وش السلندر مع الصبابات. فبالتالي الكامه ما فيهاش هزار. لو ما كانتش كامه ستاندر الماس بتبرق. قرب معايا كده بص معايا بالله على الحاجات دي بس اهم حاجه. دول بيركب فيهم جانب الكامه. بص معايا هنا كده. طبعا الكامه بتلف معايا مع ترس الكامه. في ترس بيركب قدام مع وش التقسيمه هو اللي بيلف معايا القصه كلها يخلي الشواكيش تضرب فوق فتشغل السلميه ويخلي ترمبه الزيت مع الترس تحت يلف فيرفع الزيت. فهي لو لفت والكامه مش متقفله كويس مع ترمبه الزيت بخ. ولو لفت ودول مش كويسين فيرفعوا الشواكيش معايا كويس، ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي عندك صباب ما بيدخلش هواء كفايه في غرفه الحريق فالجاز بتاع العربيات تاكل جاز وما بتمشيش ما فيهاش عزم. ولو ما رفعتش الصباب بتاع العادم هتلاقي غرفه الحريق كلها باب والعربيه كل شويه متنيله برضو ما بتمشيش بسبب كميه الكربون اللي هتعبى على وش البستن. ومش بعيد الكربون ده مع الشوائب يخلي الشمبر ياكل زيت. الكامه بسم الله ما شاء الله تبارك الله. صلى على النبي سيدنا النبي صلاه. ابو علي بتاع الزيت جاي يخرب لك الدنيا يقول لك خد الكامه وامشي مع السلامه. تركبها ان شاء الله ستاندر خواجه البلد. الكامه دي الناس بيبيعوها ب 2000 جنيه. ابو علي جايبها لك استيراد ستاندر ما فيهاش خربوش ب 1200 جنيه لمده 3 ايام فقط عند ابو علي بتاع الزيت. شكرا الله سعيكم.